السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال المانجمنت ديال السيمستر 1. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشرح لكم ديفينيسيون ديال لونتربريز باش تعرفوا هاد الكلمة ديال لونتربريز شنو كتعني وشنو المعاني ديالها. دونك بالنسبه لهاد الكلمه ديال لونتربريز عندها بزاف ديال المعاني وبزاف ديال لي ديفينيسيون ان شاء الله غتشوفوهم وغنشرحهم في هذا الفيديو هذا باذن الله تعالى. اول حاجه شنو كنعنوا بكلمه اونتربريز باللغه العربيه؟ اونتربريز هي مقاوله او شركه، من الاحسن كنستعملوا كلمه مقاوله اونتربريز. دونك حنا كنعرفوا بانه في ليكونومي كاين دي زاكتور، يعني دي زاجون اللي كيدخلوا كيكونوا داخلين في هذه ليكونومي. هذا ضروري دي زاكتور، واحد الفاعلين اقتصاديين اللي كيساهموا في النشاط الاقتصادي. وهاد لي زاكتور ايكونوميك ولا لي زاجون ايكونوميك كتجمع بيناتهم واحد العلاقات، دي غولاسيون اللي كنبريزونطوها في السيركوي ايكونوميك في الدوره الاقتصاديه. مثلا لي ميناج، يعني المستهلكين عاديين، الناس العاديين كيشروا المواد، مثلا لاشا دي بيان سيرفي كيشروها من لونتربريز، ولونتربريز كتعطيهم لي سالير، هما كيخدموا عند لونتربريز كتعطيهم. دونك هادي سيركوي ايكونوميك. دونك هادشي راه كاين في الموديل ديال لانتروداكسيون ديكونومي، راه ديجا شرحها تشوفوا. دونك اللي كيهمنا دابا هو لونتربريز هي واحد الاجون ايكونوميك من هاد لي زاجون اللي كيدخلوا في الدوره الاقتصاديه، اللي كيدخلوا في النشاط الاقتصادي، يعني كتساهم في النشاط الاقتصادي. لونتربريز هي كتدخل في اطار لي زاجون ديال السوسيتي نون فينانسيير. يعني لونتربريز هي واحد لا سوسيتي اللي هي نون فينانسيير، يعني واحد الاجون ايكونوميك. دونك نبداو بالديفينيسيون الاول. Définition générale: une entreprise est un groupement humain et hiérarchisé qui met en œuvre des moyens intellectuels, physiques et financiers pour produire, former et distribuer les richesses conformément à des buts définis pour réaliser un profit. Donc l'entreprise أول حاجة هي واحد الجروبمون، واحد الجروب، واحد المجموعة. مجموعة مناش؟ مجموعة من اليوزيما، يعني جروبمون هيومان، يعني كتكون من أفراد، من أشخاص، يعني من ناس. هاد الجروبمون هيومان كتكون ايارشيزي. شنو كنعلموا ايارشي؟ يعني كتكون واحد تراتبية بين هاد المجموعة ديال الأشخاص. يعني كاينه واحد الهرمية، يعني الشاف الاول ديريكتور جينيرال كيتبعو واحد الشخص اخر، كيتبعو واحد الشخص اخر، يعني كاين واحد الهرميه. دونك كل واحد كيحكم على الاخر. دونك واحد الجروب ايمان تنجو داك الانسان الاخر، داك العامل اللي كينتج، داك العامل اللي كيخدم في ليزين. دونك من ديريكتور جينيرال حتى العامل، يعني كاينه واحد التراتبيه. دونك هاد لي جروبمون ديما اللي كيخدموا في لونتربريز شنو كنسموهم دي بيرسونيل. نستعملوا هاد لو مو بزاف، كنسموهم دي بيرسونيل. دونك هاد الجروبمون ايمان اللي هو ايارشيزي، كاينه التراتبيه فيه، يعني ما كاينش واحد التساوي بين الاشخاص اللي خدامين في لونتربريز. لوردر كل واحد يشد لوردر من اللي فوقه في هذاك ليارشي. دونك قلنا هاد لونتربريز est un groupement humain hiérarchisé qui met en œuvre des moyens intellectuels, physiques et financiers pour produire. يعني هذا الجروبمون humain اللي هو انتربريز، هذه المجموعة من الأشخاص. دونك شنو كيديروا؟ كيستعملوا وسائل اللي هي انتليكتيال، فكرية. أول حاجة فيزيك، يعني بحال داكشي ديال لي ماشين، لي ماتيغ بروميير، المواد الأولية. دونك اي فينونسي، يعني كيستعملوا حتى الفلوس، راس المال، استثمار. انا ضروري بالنسبه للونتربريز اننا نستثمروا الفلوس، يعني باش نديروا اسس واحد لونتربريز ضروري خاصني راس المال، وضروري خاصني ديما لي شارج، المصاريف، خاصني الفلوس. دونك قلنا هاد الجروب مودي ايماني ارشيزي، هاد مجموعه من الاشخاص كيستعملوا وسائل هي وسائل فكريه، يعني افكار اللي هو مثلا لي استراتيجي ولي
لي بلانيفيكاسيون ديالهم اكسيتيرا. كيستعملوا فيزيك، قلنا هما يستعملوا دي ماشين مثلا دي ماتيير بروميير، اي فينونسي وماليه بور برودوير باش ينتجوا. حنا شنو كنبرودوير؟ يعني كنتجوا بيان اي سيرفيس، سلع وخدمات. فورمي يعني باش نديروا واحد لا فورماسيون، نديروا واحد لا ريشيس، نكونوا واحد لا ريشيس اي ديستريبيي لي ريشيس. حتى دونك كينتجوا كيكونوا وكيفرقوا لا ريشيس. هذا الشيء غنشوفوا ان شاء الله بالتفصيل من الشرح ديالهم. دونك conformément à des buts définis pour réaliser un profit. يعني هاد الوسائل اللي كتستعملها لونتربريز اللي الهدف ديالها هو لا برودكسيون، لا كرياسيون، لا فورماسيون، لا ديستريبيسيون ديال لا ريشيس، كتكون من اجل واحد الهدف اللي كيحدو هاد لا ديريكسيون ديال لونتربريز هو رياليزي ان بروفي. لانه شنو هو لو بيت ولا لوبجيكتيف برانسيبال ولا لا فيناليتي برانسيبال ديال واحد لونتربريز، الهدف الاساسي ولا الغايه من واحد لونتربريز، الغايه ديالها هو واحد لو بروفي. واحد الشخص ملي كيأسس واحد الشركه كيدير واحد المشروع كيأسس، شنو هو الهدف ديالو الاول؟ الهدف الاول ديالو هو انه يحقق واحد الربح. دونك هذا واحد ديفينيسيون اون جينيرال. دابا بالنسبه للديفينيسيون ديال لونتربريز، عندنا ديفينيسيون ديال لونتربريز سولون لابروش تراديسيونيل، التعريف التقليدي ديال لونتربريز، وكاين لابروش سيستيميك، التعريف التنظيمي سيستيم ديال لونتربريز. دونك نبداو لابروش تراديسيونيل. بور لابروش تراديسيونيل لونتربريز عندها دو ديفينيسيون. تنقولوا لونتربريز اون طون كين انيتي دو برودكسيون وحده للانتاج، لونتربريز اون طون كين انيتي دو ريبارتيسيون وحده للتوزيع. نبداو بالاول. لونتربريز اون طون كين انيتي دو برودكسيون. L'entreprise est une unité dont la fonction principale est la production des biens et services destinés à être vendus au marché. هذا selon l'approche traditionnelle. أول حاجة إلا قال لكم شنو هو الديفينيسيون ديال لونتربريز selon l'approche traditionnelle، غتقول لهم لونتربريز en tant qu'unité de production تشرحوه، و لونتربريز en tant qu'unité de répartition تشرحوه. نبداو بالاول ديال unité de production. يعني لونتربريز هي وحدة، واحد الوحدة اللي النشاط الاساسي ديالها ولا الوظيفه الاساسيه ديالها، فونكسيون برانسيبال، النشاط الاساسي، لاكتيفيتي برانسيبال ولا فونكسيون برانسيبال ديال واحد لونتربريز اي لا برودكسيون، الانتاج. انتاج ديال دي بيان اي سيرفيس، سلع وخدمات. هاد السلع والخدمات اللي كتنتج لونتربريز ديستيني ا اتر فوندي او مارشي، كترسلهم باش تبيعهم في لو مارشي. هذا هو الهدف ديالها، عندها واحد لو بيت لوكراتيف، عندها واحد الهدف ربحي. دونك كاينين دي زونتربريز اللي كيديروا لا برودكسيون دي بيان، وكاين دي زونتربريز اللي كيديروا لا برودكسيون دي سيرفيس. ليكزومبل ديال لي بيان هما السلع، مثلا شركه اللي كتصنع الحوايج، ولا شركه اللي كتصنع المواد الغذائيه، ولا شركه اللي كتصنع السيارات، ولا الشركه اللي كتصنع الطائرات، ولا المهم كيف ما كانت هادو كتسموهم دي بيان. وكاين دي زونتربريز اللي كيديروا لا برودكسيون دي سيرفيس، لي سيرفيس بحال الشركات ديال النقل، الشركات ديال السياحه، الشركات ديال الكومونيكاسيون، الشركات ديال ليديكاسيون، الشركات ديال لو سونتي الصحه، هادو سو سون دي سيرفيس. دونك كلهم سواء اللي كيديروا لا برودكسيون دي بيان ولا كيديروا لا برودكسيون دي سيرفيس، هاد الشيء اللي كيصنعوا كيبيعوا في لو مارشي. يعني شركه كتصنع السيارات، ديك السياره اللي كتصنع راه كتبيعها في لو مارشي. الشركه اللي كتصنع الحوايج، الحوايج اللي كتصنع راه كتبيعهم في لو مارشي. الشركه اللي كدير مثلا ترونسبور، هذاك الترونسبور اللي كديرو راه كتبيعو، يعني كتجي نتايا باش تركب في لي موان دو ترونسبور ديالهم راه كتخلص. الشركه اللي كدير لا سونتي ولا كدير ليديكاسيون راه كتخلصها باش تستافد من هذا السيرفيس هذا. دونك هذا هو لابروش تراديسيونيل ديال لونتربريز اللي هو في الاول اون طون كاين انيتي دو برودكسيون. بالنسبه للتعريف الثاني، لونتربريز اون طون كاين انيتي دو ريبارتيسيون، وحده للتوزيع. دونك ملي كنتكلموا على ريبارتيسيون كنتكلموا على واحد لو تيرم اللي هو لا ريشيس. لا ريشيس اللي هو لا فالور اجوتي. لا ريشيس هما فالور اجوتي، القيمه المضافه. Donc, les richesses ou les valeurs ajoutées créées par l'entreprise réparties sur l'ensemble des agents économiques. شنو هي la valeur ajoutée ou la richesse؟ كيفاش كتسب؟ هي la production
ولا chiffre d'affaires بحال اما كنقولوا production ولا كنقولوا chiffre d'affaires ça dépend. le chiffre d'affaires ولا la production. chiffre d'affaires هو حجم المبيعات ولا رقم المعاملات، يعني داكشي اللي باعت لونتربريز في العام كامل. الكونسوماسيون انترميديير هو لا فالور ديال لي ماتيير بروميير ايتيليزي دون لا برودكسيون، يعني هاد الشيفر دافير، هاد المواد اللي بعنا شحال خسرنا عليهم في لا كونسوماسيون انترميديير، في المواد الاوليه فقط. راه كونسوماسيون انترميديير راه كنشدو فيها غير المواد الاوليه، راه ما كندخلوش فيها لي سالير ولا الثمن ديال الالات اللي كنستعملوه ولا شي حاجه، نو كنشدو غير الكونسوماسيون انترميديير اللي هي القيمه، لا فالور دي ماتيير بروميير ايتيليزي دون لو بروسيسوس دو برودكسيون، في العمليه ديال الانتاج. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. ناخذ مثلا واحد لونتربريز، شدو واحد لونتربريز اللي كتنتج مثلا، دونتربريز اللي كتنتج مثلا لي فواتور، كتنتج لي فواتور، اللي كتنتج لي فواتور. دونك هذا هو لا برودكسيون ديالها، دونك كتنتج دي بيان اللي هما لي فواتور، كتنتج فواتور. دونك هاد الفواتور باش تنتج هاد لا فواتور هادي خاصها خاصها مواد اوليه، كيخصها الحديد الفار، كيخصها دوك لي بنوات، كيخصها دوك الاناره، دوك البولات، كيخصها داك المهم مجموعه داك الفتيات اللي كيديروا الكراسه اكسيتيرا. المهم هادو كيتسموا ماتيير بروميير، مواد اوليه. هاد الماتيير بروميير القيمه ديالهم مثلا نقولوا السياره الواحده، دونك ماتيير بروميير ديال واحد الانيتي، ديال واحد السياره، ديال واحد الفواتير. كل مثلا فواتير واحده كيخسروا عليها مثلا نقولوا 20,000 درهم، 20,000 درهم. دونك في واحد العام هما لي فونت ديالهم ولا البرودكسيون ديالهم، برودكسيون ولا الفونت، هما باعوا مثلا باعوا 5000 فواتور، 5000 انيتي اللي باعوا. دونك كيفاش كنحسب الشيفر دافير ولا البرودكسيون؟ الشيفر دافير سي ا هو الكونتيتي فوندي اللي هي 5000 كنضربها في الثمن باش باعوا لينيتي. دونك البري دو فون ديال الانيتي هو مثلا 40,000 درهم. دونك غنضربوها في 40,000 درهم، يعني شحال غتعطينا؟ غتعطينا 200. دونك غتعطينا 200 مليون درهم، 200 مليون درهم، غتعطينا 200 مليون درهم. دونك هذا هو الشيفر دافير ديالو 200 مليون درهم. دونك يعني 9 ديال الاصفار. دونك بغينا نحسبوا لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي يعني خاصنا نحسب الكونسوماسيون انترميديير، كونسوماسيون انترميديير ديال كلشي. قلنا هما باعوا 5000 يونيتي، شحال كيخسروا على الوحده من لي ماتيور بروميير؟ 20,000 درهم. يعني شحال؟ يعني 100 مليون. تسعة الاصفار. دونك لا فالور اجوتي يعني لا ريشيس هي الفرق بين شيفر دافير اللي هو 200 مليون ناقص الكونسوماسيون انترميديير. دونك عطيني 100 مليون. دونك هذا هو الشيفر دافير ديالهم. هذا الشيفر دافير راه ماشي هو الربح، ولا لا، هذا راه غير لا ريشيس، لان هاد لا ريشيس من بعد غتفرق، غنفرقوها. دونك داكشي علاش قلنا l'entreprise en tant qu'une unité de répartition، يعني ان لا فالور اجوتي ولا داك لا ريشيس كريي بار لونتربريز اللي هو هذا وكيفاش كنحسبوا، كيتفرق على لي ديفيرونس اجون ايكونوميك selon le degré de participation de chacun d'eux. يعني كل واحد منهم له سال بارتيسيباسيون ديالهم. شنو هما لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين؟ كاين لي ميناج، كاين لي زادمينستراسيون بيبليك ليطا الدوله، كاين لي انستيتيسيون فينانسيير هما لي بنك، وكاين الغاز دو موند، وكاين سميتو على حساب كل واحد وكيفاش المساهمه ديالو في الانتاج. دونك
دابا هاد لا فالور اجوتي من بعد غادي يخلصوا فيها لي سالير، يخلصوا لامبول الدوله، يخلصوا هذوك لي فورنيسور اللي كيشريو عندهم الكريدي اللي كيتسالوهم، يخلصوا لي بنك، كيخلصوا لي ديفيدونت هذوك لي زاكسيونير المساهمين اكسيتيرا. دونك غندير لكم واحد الشيما باش تشوفوا لي ديفيرون بيرسون. دونك ها هما لا ريمونيراسيون دي بينيفيسيير دو لا فالور اجوتي. هاد الفالور اجوتي كيفاش كتقسم؟ هاد دابا اونيتي دو ريبارتيسيون يعني ان داك لا ريسيت اللي كتخلق لونتربريز كتقسمو لي بيرسونيل. لي بيرسونيل هما لي سالاري الموظفين، دوك الناس اللي كيخدموا كيشدوا لي فري دو بيرسونيل، يعني كيشدوا لي سالير ديالهم. ليطا الدوله كدير لامبو اي تاكس من هاد لا فالور اجوتي. لي بايور دو فون هما هادوك مثلا لي بنك مثلا لي انستيتيون فينونسيير كيدوا لي فري فينونسيي، لي انتيري اكسيتيرا، داكشي اللي كيدوا هما. لي زاكسيونير هما المساهمين. لي زاكسيونير كيدوا لي ديفيدونت هما الريمونيراسيون ديالهم، داك النسبه ديالهم من الربح. لونتربريز واحد الفئه كتبقى لونتربريز كتسمى الاوتو فينونسمون، يعني داكشي اللي كيفرقوهم، بارتي كتمشي للدوله، بارتي كتمشي للصالح، كل المهم داكشي اللي كيبقى كيتسمى اوتو فينونسمون، هي كتستعملو باش تفينونسي راسها. دونك هذه هي l'entreprise en tant qu'unité de répartition. Donc هذا هو l'approche traditionnelle de l'entreprise. مفهوم؟ دابا ننتقلوا l'approche systémique de l'entreprise. l'approche systémique يعني دابا نشوفوا التعريف التنظيمي عنده علاقه بالسيستم، يعني واحد النظام. دونك un système واحد النظام est un ensemble des éléments en interaction dynamique organisée en fonction d'un objectif. يعني بان واحد السيستم هو مجموعه من لي زيليمون، مجموعه من المكونات. هاد المكونات كتكون مرتبطه بيناتها بطريقه ديناميكيه، اون انتراكسيون ديناميك، يعني مرتبطه بيناتها بواحد الطريقه ديناميكيه اورغانيزي ومنظمه اون فونكسيون دان اوبجيكتيف. تنقولوا لونتربريز هي ان سيستم، يعني هي كتكون مجموعه من العناصر. هاد العناصر راه مرتبطه بيناتها وكتكون كاين واحد الديناميكيه بيناتها، وكتكون واحد التنظيم منظمه، كل واحد كيعرف بلاصتو فين كاينه. هاد العناصر كلها عندهم واحد الهدف واحد، ان اوبجيكتيف، عندهم اون فونكسيون دان اوبجيكتيف. دونك لونتربريز ايت ان سيستم، تنقولوا لونتربريز ان سيستم. هاد لو سيستم دونتربريز comporte deux types de composants، لان قلنا السيستم هو مجموعه من لي زيليمون، يعني مجموعه من لي كومبوزون اللي مرتبطه بيناتها واللي هي منظمه كيكون عندها هدف واحد. دونك شنو هما هاد لي زيليمون ولا هاد لي كومبوزون اللي كتكون من لونتربريز؟ كتكون من لي كومبوزون ستريكتور، واحد المكونات بنيويه. ستريكتور جايه من ستركتور اللي هما شنو هو؟ اللي هو لي تيريتوار ليميتي. شنو هو التيريتوار؟ يعني واحد المجال محدود. تيريتوار ليميتي يعني ديك البنايه ولا داك ليزين، المصنع اللي كاينه فيه لونتربريز، داك المصنع. دونك هذا تيريتوار ليميتي، هذا اول حاجه. لي زيليمون ماتيريال اي هيومان، هذوك المكونات الماتيريال، يعني الماتيريال بحال لي ماشين، بحال لي طاب، لي ماتيريال انفورماتيك، لي ماتيريال ترونسبور اكسيتيرا. دونك هادو كيتسموا دي ماتيريال، دي زيليمون ماتيريال اي ايمان هما دوك لي بيرسونيل، الاشخاص اللي خدامين في لونتربريز كلشي. دونك كنقولوا ان لونتربريز واحد السيستم يعني كيتكون من دي زيليمون ولا دي كومبوزونت اللي هما مرتبطين بيناتهم، عندهم هدف واحد. دونك لي كومبوزون ستريكتور هما التيريتوار ليميتي، يعني داك المبنى ولا ديك البنايه اللي كاينه فيها لونتربريز. ولي ماتيريال لي زيليمون ماتيريال يعني الماشين، لي ماتيريال ترونسبور، لي ماتيريال انفورماتيك اكسيتيرا، يعني لي زيمان، يعني لي بيرسون اللي خدامين في لونتربريز. دونك هما لي كومبوزون ستريكتور. النوع الثاني هما لي كومبوزون فونكسيونيل. لي كومبوزون فونكسيونيل هما واحد المكونات اللي هي وظيفيه، عندهم علاقه بالفونكسيون، بالوظائف اللي كاينين في لونتربريز، اللي هما لي ديفيرون فلي qui circulent entre les unités du système. Les flux هما les déplacements ديال واحد l'information، هو les flux déplacement ديال quelque chose. Donc les différents flux qui circulent entre les unités du système. Les flux اللي كاينين par exemple كاين les flux physiques. Les flux physiques هما les flux de biens et services، déplacement de biens et services. مثلا déplacement ديال
لي ماتيير بروميير من مثلا من اتولي لاتولي، مثلا من المغازان ستوك ملي كنشرو مثلا المواد الاوليه كنستوكوهم في المغازان، من بعد باش ندوهم لاتولي المصنع فاش غيتصنعوا. دونك كاين واحد الديبلاسمون ديال لي بيان اي سيرفي ديال هاد لي ماتيير بروميير. شنو كيتسمى هذا؟ كيتسمى فلي. دونك هادو راه فلي كي سيركيل اونتر لي لونيتي دو سيستيم. دونك مثلا لي فلي فينانسي ولا الفلي مونيتير، الفلوس مثلا الفلوس كيمشيو مثلا لاكيس كينتقلوا لحاجه، المهم سو سون لي كومبوزون فونكسيونيل. دابا selon l'approche systémique l'entreprise est un système. selon هاد l'approche كنقولوا approche systémique l'entreprise est un système ouvert مفتوح organisé يعني منظم finalisé عنده واحد الغايه et piloté يعني عنده واحد القائد بيلوتاج. دونك نبداو بالاول نشرحوا واحد بواحد. اول حاجه نقولوا l'entreprise un système ouvert. Un système ouvert signifie que l'entreprise a des relations avec les différents composants dans son environnement. ملي كنقول ان l'entreprise واحد النظام اللي هو مفتوح، يعني كنشوفوا العلاقه مع الاكستيريور مع لونفيرونمون. هذا المشكل كنسموا هذا المصطلح انفيرونمون، البيئه اللي العلاقه مع لونفيرونمون. دونك ملي كنقولوا l'entreprise est un système ouvert كيعني بان هاد l'entreprise ماشي شي وحده اللي منغالقه على راسها، لا بالعكس عندها علاقات مع لي ديفيرون كومبوزون دون سون انفيرونمون، سوا الا كانت الماكرو انفيرونمون ولا الميكرو انفيرونمون. الماكرو انفيرونمون هي واحد الانفيرونمون كبيره، والميكرو انفيرونمون هي واحد الانفيرونمون سبيسيفيك. يعني مثلا عندها علاقات مع ليطا الدوله، عندها علاقات مع لي كونسوماتور لي كليون اللي كيشرو، عندها علاقات مع لي بنك، عندها علاقات مع لي فورنيسور اللي كتبيع ليهم، يعني عندها علاقات بزاف مع لونفيرونمون ديالها مفتوحه. ثانيا ان سيستيم اورغانيزي يعني واحد النظام اللي هو منظم مزيان. اورغانيزي signifie que l'entreprise composée par des organes qui sont reliés par des liaisons. ملي كنقولوا ان سيستيم اورغانيزي يعني كنقولوا ان لونتربريز كتكون من دي زورغان، واحد الاورغان من واحد الهيئات، من واحد مجموعه من الحوايج الاعضاء اورغان. دونك هاد لي زورغان يقدروا يكونوا دي زورغان بيرمانون، يقدروا يكونوا دي زورغان نون بيرمانون، ويقدروا يكونوا دي زورغان ريغلومونتي. دي زورغان بيرمانون هما واحد الاشخاص ولا واحد لي زورغان، واحد الهيئات ولا واحد الاعضاء اللي هما دائمين في لونتربريز. كيفاش؟ يعني هما هادوك لي بيرسونيل اللي عندهم كونطرا دو ترافاي افيك لونتربريز، مثلا دوك الناس اللي عندهم علاقه ولا واحد عقده ديال العمل مع لونتربريز، دونك يتسمى اورغان بيرمانون. النوع الثاني هما لي زورغان نون بيرمانون. لي زورغان نون بيرمانون غير دائمين، يعني ما كيكونوش ديما في لونتربريز، هما اللي كيجيو غير يديروا واحد الميسيون كيمشيو، مثلا بحال ليكسبير كونطابل داك اللي كيدير المحاسبه كيجي غير يدير خدمته ويمشي، كنعيطوا له واحد النهار يجي يدير المحاسبه يمشي. وكان ايضا لي زورغان ريغلومونتير. لي زورغان ريغلومونتير كي سون اوبليغاتوار بار لا لوا، مثلا لي سانديكا. لي سانديكا يعني النقابات حتى هما كتكون من لونتربريز، ولكن هادو القانون هو اللي كيفرضهم. دونك هاد لي زورغان اللي قلنا كنقولوا لونتربريز ايت ان سيستيم اورغانيزي، يعني كيتكون من هاد لي زورغان هادو اللي قلت، يعني كيتكون من هاد الحوايج اللي قلت دابا. هاد لي زورغان هذا كتجمع بيناتهم، كتجمعهم دي ليزون، كتربط بيناتهم دي ليزون. لي ليزون يعني واحد الروابط. مثلا لي زورغان بيرمانون هما اللي كتجمع بيناتهم الروابط. هاد الروابط بالضبط لي زورغان بيرمانون يعني هادوك اللي خدامين في لونتربريز عندهم كونطرا دو ترافاي مع لونتربريز. راه قلنا هاد لي زورغان راه كاين الايرارشي يعني التراتبيه، يعني كاين الفوق تابع واحد تابع واحد تابع واحد، يعني كاين دي زوردر اوامر كتمشي. دونك يعني كاين دي ليزون، يعني دي ليزون اللي كتربط بيناتهم، مثلا الديريكتور جينيرال، الديريكتور اللي تابعو، مثلا الشاف، مثلا شاف السيرفيس، واحد لوفريي اكسيتيرا. دونك كاين دي ليزون اللي كتجمع بين هاد لي زورغان. لي ليزون غنشوفوا ان شاء الله فملي ندرسوا البارتي ديال الستركتور، ولكن نحاول اني نعطيكم فكره عليها. كاين لي ليزون هيرارشيك، ليزون فونكسيونيل و ليزون دو كونساي. لي ليزون هيرارشيك هي كتكون فيهم واحد
واحد ليزون d'autorité d'une personne sur une autre، يعني واحد الرابط ديال السيطره. شخص مثلا الديريكتور اللي فوقك كيحكم عليك، دونك كيتسمى ليزون هيرارشيك. ليزون فونكسيونيل هي واحد ليزون d'autorité de compétence، يعني واحد الشخص كيحكم عليك على حسب الكفاءه ديالو، ماشي على حسب لوتوريتي، على حسب الكفاءه ديالو. الثالثه هي ليزون دو كونساي. ليزون دو كونساي هي ديال يعني كيعطيك غير داسيستونس، يعني غير توجيه ونصائح وصافي. دونك هذا هو سيستيم اورغانيزي. دابا الثالث ان سيستيم بيلوتي. Système piloté signifie que l'entreprise est orientée vers son contrôle rigoureux et permanent. تنقولوا بيلوتي يعني عندها واحد القائد، يعني كاين شي بحال شي سفينه بيلوتي يعني موجهه. بيلوتي عندها واحد القائد ديالها. لونتربريز راه بيان سور خصها تكون بيلوتي، ضروري خاص واحد القائد اللي كيقود لينا هاد لونتربريز، حيت الا ما كانش هاد القائد نقدروا نضيعوا. بحال اللي ماشي شي سفينه ماشيه في البحر وما عندهاش واحد لو بيلوت ديالها، واحد الربان ديالها، دونك هنايا راه ممكن تضيع. دونك حتى لونتربريز راه بيلوتي يعني عندها واحد القائد اللي كيقودها. دونك كنقول لو سيستيم بيلوتي سينيفي كو لونتربريز اي اورينتي بار ان بيلوت، عندها واحد القائد، يقدر يكون ليدر، يقدر يكون مانجر، سا ديبون. المهم قلنا اورينتي موجهه vers son contrôle rigoureux et permanent، يعني موجهه اي كونترولي كيكون ريغورو صارم اي بيرمانون دائم. هاد لو كونترول ولا هاد لورينتاسيون ولا هاد لو كونترول كيكون ريغورو يعني صارم، يعني ما تيتعاتقش معاهم، يعني داكشي اللي باين يعني داكشي باين. يعني مثلا كيقول لك دير هادي راه خصك ديرها، ما تيضحكش معاك، يعني ريغور صرامه اي بيرمانون ودائما. هاد البيلوتاج خصو يكون بيرمانون. الاخر حاجه هو السيستيم فيناليزي، يعني عنده واحد الغايه، عنده واحد الهدف. ان سيستيم فيناليزي سينيفي كو لونتربريز اورينتي برينسيبالمون فيغ سا فينالتي، يعني لونتربريز موجهه واحد الغايه ديالها، واحد الهدف. دونك اول حاجه هادشي ديال لي فيناليتي. دونك كاين جوج انواع ديال الفيناليتي. كاين ان فيناليتي ا كاركتير بيرسونيل، يعني ذات عندها واحد الطبيعه اللي هي فرديه، اللي هو لو بروفي، يعني كتخص غير لونتربريز. كنقولوا كاركتير بيرسونيل كتخص لونتربريز ولي بيرسونيل ديالها، اللي هو لو بروفي يعني عندها واحد الهدف، واحد الغايه، هو الربح. لي بريستيج يعني تكون عندها واحد الهبه، واحد المكانه، واحد لاشالونداج، واحد السمعه في المجتمع. النوع الثاني ديال لي فيناليتي ان فيناليتي ا كاركتير انستيتيونيل، اللي هما اش ايكونوميك، يعني وعندها واحد الغايه اقتصاديه، يعني مثلا لا كرياسيون دومبلوا، يعني باش تحقق مثلا سوق الشغل. سوسيال مثلا ايكونوميك، مثلا سوسيال يعني شي حاجه عندها علاقه بالمجتمع، مثلا تحارب البطاله. ايكونوميك اوسي مثلا انها تلبي الحاجيات ديال السكان. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون، واخا طويله شويه. حاولت نشرح لكم ديفينيسيون ديال لونتربريز selon les différentes approches. ان شاء الله الفيديو المقبل نحاول اني نهضر لكم على لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، شنو هما التقسيمات اللي كاينين بالنسبه للمقاولات. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.